أخطر نقطة على سطح الكوكب، واللي بسببها ممكن اقتصاد العالم ينهار. لا، وكمان أمريكا والصين على حافة التصادم بسببها. خليك معايا للآخر عشان أقولك اللي جوه الحدوتة. سنة 84 أمريكا كانت المسيطرة على تصنيع قطعة تكنولوجية اسمها الرقاقة الإلكترونية. واللي ما يعرفش الرقاقة دي قطعة قد ضفر صباعك، لكنها بتحول أي جهاز رقمي من مجرد حتة حديد لجهاز إلكتروني قادر على تنفيذ العمليات. يعني بالبلدي كده دي عقل الجهاز. الرقاقة دي يا أخوانا بتدخل في كل حاجة حوالينا، من أول الموبايلات، الطيارات، ولحد أسلحة الجيوش المتقدمة. لحد سنة 1995 الشركات الأمريكية كانت بتصمم وتصنع الرقاقات في مصانعها الخاصة. لكن لما بدأوا يفكروا في تقليل التكاليف وزيادة الأرباح، قرروا ينقلوا التصنيع بره، وتحديداً لتايوان، جزيرة صغيرة في بحر الصين الجنوبي، مساحتها لا تتعدى 36 ألف كيلو. بس فيها شركة هتغير شكل العالم، TSMC. الشركة دي بدأت سنة 87، وكانت أول شركة في العالم تشتغل كنظام تصنيع بس. يعني إيه؟ يعني الشركات الكبيرة زي أبل وAMD بتصمم الرقاقات بتاعتها، يبعتوها لTSMC بتنفذ التصنيع، بس TSMC لا تتدخل في التصميم. مع الوقت الشركة دي تحولت من مجرد مصنع صغير لعملاق بيصنع تكنولوجيا العالم كله. دلوقتي TSMC اللي انتوا شايفينها دي بتورد أكتر من 90% من الرقاقات المتقدمة في العالم. لا، وكمان هي المصنع الوحيد اللي بيصنع الرقاقات ال3 نانومتر. 3 نانومتر دي بتدخل في كل حاجة، موبايلات وذكاء صناعي وأنظمة الأسلحة الدقيقة. مع التطور الرهيب TSMC كبرت خالص، وبقت شركات زي أبل، انفيديا، وAMD، وحتى مصانع السلاح الأمريكية معتمدة عليها بشكل كامل. وكل ده أمريكا كانت فاكرة إن السيطرة في جيبها، بس الحقيقة مش كده خالص. أول لما أمريكا استوعبت حجم الكارثة بدأت تتحرك. سنة 2022 بايدن أعلن عن قانون اسمه تشيبس أكت. القانون ده من خلاله ضخوا 52 مليار دولار عشان يسحبوا التصنيع لأمريكا. وأول حاجة فكروا يعملوها بناء مصنع جديد لشركة TSMC في ولاية أريزونا. وعلى الرغم من الفلوس الكتير اللي عند أمريكا، بس المشكلة ما كانتش في الفلوس ولا في التصميم. أمريكا عندها الفلوس وعندها التصميم، بس ما عندهاش الخبرة والأيدي العاملة اللي عند TSMC. وحتى مصنع أريزونا الجديد ده لو اشتغل مش هيكون بنفس الجودة اللي في تايوان ولا قبل سنة 2030. وعلى الناحية التانية من الصراع، الصين ما كانتش قاعدة بتتفرج، دي بدأت تبني مصانع الرقاقات بتاعتها، ووسعت قدرات شركة عندها اسمها SMIC، ضخت فيها مليارات في البحث والتطوير، وجابت مهندسين من تايوان وكوريا، وابتدت تشتغل على تصنيع الشرايح بنفسها من غير ما تعتمد على تكنولوجيا الغرب اللي أمريكا كانت منعاها. وفي 2023 حصلت المفاجأة، شركة هواوي أعلنت عن موبايل جديد. المفاجأة فين في الموبايل؟ إن في رقاقة 7 نانومتر مصنعة بالكامل جوه الصين، من غير ما يستخدموا معدات الطباعة المتقدمة EUV بتاعت الشركة الهولندية اللي أمريكا منعاها عنها. الخبر لما طلع نزل على واشنطن زي الصاعقة. إزاي الصين صنعت رقاقة 7 نانومتر من غير ما تستخدم أجهزة الطباعة الأوروبية ولا أدوات الشركات الأمريكية؟ أمريكا يا أخوانا كانت فاكرة إنها قافلة على الصين تقنيا،
وإن بكين هتفضل وراها بخطوة أو اتنين. لكن اللي حصل كان العكس تماماً. الصين ما كانتش ساكتة عن ضعف، دي كانت بتبني في صمت، وبدل ما تلعب بقواعد أمريكا اخترعت قواعدها الخاصة. في نفس الوقت التوتر حوالين تايوان كان بيزيد كل يوم. الصين بتعتبر تايوان جزء من أراضيها، وبتقول إنها لازم ترجع بالسلم أو بالقوة. سنة 2022 الرئيس الصيني شي جين بيانج قالها صريح: إعادة توحيد الوطن لا تقبل التفاوض، ولو اضطرينا نستخدم القوة هنستخدمها. وأمريكا ردت بحركة استفزازية. نانسي بيلوسي رئيسة مجلس النواب ساعتها راحت تايوان وقالت: مش هنسيب الديمقراطية التايوانية تواجه الخطر لوحدها. طبعا هم ما يقصدوش الديمقراطية، اللعبة كلها على المايكرو تشيبس اللي بتصنعها تايوان. وزيارتها دي ما كانتش بروتوكول، دي كانت رسالة نار. الصين اتضايقت وردت بمناورات عسكرية حوالين تايوان، وضربت صواريخ باليستية عدت فوق الجزيرة لأول مرة في التاريخ، كارت إرهاب يعني. بعد كل التصعيد ده المخابرات الأمريكية بدأت تقلق وبدأوا يشتغلوا. ويليام بيرنز رئيس CIA نفسه قالها في جلسة مغلقة قدام الكونجرس: الرئيس الصيني أمر الجيش يكون جاهز لاجتياح تايوان قبل نهاية 2027. يعني الصين مش بتستعرض عضلات، دي بتحط جدول زمني للحظة الصفر. ومن ساعتها أمريكا بقت بتسأل نفسها سؤال مرعب: لو الصين دخلت تايوان إحنا هنلحق نتصرف؟ الخلاصة يا صديقي إن تايوان مش مجرد جزيرة عادية، دي المكان اللي كل تكنولوجيا العالم مربوطة فيه. لو حصلت حرب أو حتى بس مصانع TSMC دي اتقفلت يومين بس، العالم كله هيتشل. موبايلات مش هتتسلم، عربيات هتعطل، أسلحة مش هتشتغل، وكل ده بسبب شريحة زي ما قلنا قد ضفر صباع. ولو الصين فعلا دخلت تايوان فاحنا هنا بنتكلم عن نقطة انهيار حقيقية، مش في جزيرة لكن في النظام العالمي كله. أنا شايف إن اللي بيحصل حوالين تايوان ده أخطر اختبار للنظام العالمي من بعد الحرب الباردة. أنت بقى شايف الصدام ده رايح على فين؟ وهل العالم مستعد يدفع ثمنه؟ سيب لنا رأيك في الكومنتات، والسلام عليكم.